خير ابو فخري، شايفك عم تطلع كثير لبرا، في شيء؟ شايف شيء؟ ما بعرف، متهيألي كأني شفت شيء كبير مر من قدامي من هون. شيء كبير؟ مثل شو يعني؟ ما بعرف. صار بعيد، صار بعيد. ايه يا رجل لا في شيء، ما في شيء، بنوب بنوب. اكيد هذا نتيجة التعب والارهاق. واقف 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 على جنب، خليني اسوق عنك شوية. لا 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 تعبت ولا نعست. يا رجال حاجتك مكابرة على حالك، وقف خليني اسوق عنك. لا مكابرة ولا شيء، انت الثاني خلاص قربنا نوصل على الاستراحة. شي شو بنا فخري؟ لشو وقفت طالما بدك تخليني اسوق عنك؟ ما بعرف يا ابو ممدوح، ما بعرف. على كل حال طالما وقفنا زين اعمل لك نظرة على الدواليب. على عيني وراسي. تسلم راسك. تمام. يا الله يا رب يا الله يا الله يا الله يلا يلا يا فخري شو معك؟ لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا فخري طول بالك، شو معك؟ مالك بالعافية يا رجل. لك ايوه ايوه، شو عم تجرب الزبون يا فخري؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. ايوه يا أخي ايوه ايوه، خير خير، شو في؟ خير فخري، خير يا فخري، شو بك؟ شو صار لك يا فخري؟ خير يا فخري، فخري، بسم الله الرحمن الرحيم. يا فخري خير يا فخري، فخري. فخري فخري رد علي يا فخري، ابو فخري رد علي فخري. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، إنا لله وإنا إليه راجعون. طولوا بالكم يا جماعة، وحدوا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. يا جماعة ادعونا بالرحمة، هم السابقون ونحن اللاحقون. رحمة الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. الله يرحمك يا أبو فخري، الله يرحمك يا أبو فخري، وين رحت وتركتنا؟ تعيشي وتترحمي يا مرت عمي. عظم الله أجركم. شكر الله سعيكم. إن شاء الله ما نشوف أسى فيكم يا أب ممدوح. الوالد كان رفيق عمرك يا أب ممدوح. من خلف ما مات. السلام عليكم. عليكم السلام. طول بالك أخي فخري، شو هالحكي هاد؟ شو بنا؟ العمر إلك ولأولادك إن شاء الله. على قولة المثل، مين خلف ما مات. كتر خيرك يا صهري، فضلك لا يمكن ننساه أبدا. شو هالحكي؟ وكل الله يا رجل، هذا واجبي، ما عملت غير واجبي أنا. يلا سيدي، تسمحوا لي أنا؟ بارك الله فيك يا الله معك. الله يخليك يا دكتور، شكرا لك على كل. أنا بدي أمرق على المستشفى، بدي أطمن على ميادة. ماشي صهري. يمكن طالعها بكرة أو بعد بكرة وبجيبها لهون إن شاء الله. مثل ما بتريد صهري. يلا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. أمر لكم إن شاء الله. وعليكم السلام. أهلين دكتور. سلم راسك. أهلين ابن عمي، والعمر إلك شر. سلام عليكم. مع السلامة. طول بالك، طول بالك، روح سكر هالباب.